الفشل هي كانت أول خطوة في نجاحي. يخ أول مرة، شوفوا، أول مرة طلعت في ال podium، déjà طلعت pour un concours de Miss، c'était en 2001، كان في عمري 16 سنه. سجلت la dernière minute، vraiment la dernière minute، c'est-à-dire كيما يقولوا، شوفوا، هما كانوا تما pendant un mois يديروا des répétitions، قاسوا حوايجهم، داروا des chorégraphies، شغل وجدوا روحهم bien. انا رحت la veille تاع le défilé، انا صغيره فيهم، jamais طلعت sur un podium، حشامه. الناس اللي قراو معايا في ال primaire يعرفوني باللي كنت vrai vrai حشامه. على بالكم كان كي تسقسيني الشيخ تاع l'anglais ولا تسقسيني اي استاذه، شوفوا، كنت نعرف كامل الاجوبه. الحمد لله كنت نقرا bien، كامل الاجوبه عندي، بصح غير يسقسيني الشيخ نولي حمراء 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 ونحشم، شغل نحشم نريبوندي. ما على باليش واش كنت نحس. Donc à chaque fois كانوا يديروا لي استدعاء يقولوا له البابا، يقولوا له تعرف كلش.